السلام عليكم الإخوان المتابعين ديال صفحة طيور المغردة وطيور الزينة. اليوم إن شاء الله غادي نجيكم بواحد الفيديو جديد اللي هو كيفاش كيربي الأجنبي الطيور ديالو بالمقارنة معنا حنا. إن شاء الله تابعوا معنا الفيديو حتى الآخر. إذا السلام عليكم الإخوان المتابعين ديال قناة طيور المغردة وطيور الزينة، مرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله. اليوم بغيت نعطيكم او نتكلم لكم على واحد الموضوع، الا وهو كيفاش كيربي الاجنبي الطيور ديالو بالمقارنه مع كيفاش كنربيوها حنايا. كيف ما كنلاحظوا الاخوان ديالي، طريقه التربيه والتنظيم وكل حاجه محطوطه في بلاصتها، كل حاجه محطوطه في بلاصتها. كنركزوا على هذه القضيه، والاقفاص على قد ما هي كبيره ونقيه، والطيور اللي فيها كيف ما كنشوفوا حتى هي راه كتبان بصحه جيده ان شاء الله. كل شيء نقي، الشرابات في بلاصتهم، الوكالات في بلاصتهم، الطيور ديال الزينه كاملين كيبانوا نقيين مقادين. هما هادو هو طيور الباجي، طيور الباجي ولي زانسيبارابل حتى هما. ومن دابا شويه ان شاء الله غادي نوريكم حتى المطبخ الخاص بهم، فيه جميع انواع المأكولات ديال الطيور. كنركز على المأكولات ديال الطيور والادويه الخاصه بهم. هاد الناس هربوا علينا بزاف هاد المجال ديال التربيه ديال الطيور، وحنا باقي مازال محل كسير، ولكن حتى حنا غاديين ان شاء الله نحاولوا نديروا بحالهم، نقلدوهم نحاولوا نكونوا في المستوى اللائق، ونحاربوا الطريقه القديمه في التربيه، ونحاولوا نتعلموا منهم الاشياء الايجابيه، ناخذوا منهم الحوايج المزيانين ونحيدوا الحوايج اللي ما صالحينش لينا. نشدوا منهم غير الحوايج، الطريقه ديال كيفاش كيربي، الطريقه ديال كيفاش كينقي، كيفاش كيقاد كل حاجه. هادو نشدوهم منهم، لانهم هاد الناس فايتيننا بزاف ديال المراحل في هذا المجال، وحنا باقين يلا كنتعلموا منهم. حنا باقين يلا غاديين خطوه خطوه كنتعلموا منهم. وفي النهايه الاخوان ديالي، ما تنساوش تابوناو عندي في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالي. ما تنساوش القناه هي الطيور المغرده وطيور الزينه ان شاء الله.